يا بشوكة. شو يا وضاي؟ عم تضرب مرتك كرمال اسوار الذهب؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. لا أبو شوكات، ما مديت إيدي على مرتي مشان اسوار الذهب، ودوزن كلامك أنت. لكن مشان شو ضربتها؟ علت صوتها علي وعلى أمي، ومو بس هيك، جميلة انكشفت على الحرامي. يا لطيف، شو عم تحكي لك بشير؟ مستحيل هالحكي، مستحيل. لكن مو بس هيك، الحرامي الواطي لسه عم ينط من بيت لبيت وعم يكشف على أعراض العالم، وأخوك العقيد القبضاي ما عم يعمل شيء. احكي منيح أبو حسن، احكي منيح. عم بحكي منيح، فضة سيرة بقى، مشان الله فضة سيرة. ما بدها كثير صفنة أبو شوكات، ما بدها كثير صفنة. نحن ما عنا نسوان تعلي صواتهم على رجالهم، إلا إذا أنت معود نسوانك على شيء ثاني. اوعك اوعك بشير، لا تكبر بالكلام، اوعك تغلط. مو شايف حالك شلون فايت وعم تتشفتر علي؟ أنا بدي أضرب مرتي مشان إسوار الذهب أنا؟ ولك رجلي بألف إسوار الذهب، ولا حدا يكشف على حريمي. طيب أمك ليش عم تاخذ وتعطي كثير على أمي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، هذا اللي همك بكل القصة؟ لك نحن وين وانت وين؟